السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوجه الآخر لهدى شعراوي وسر تبنيها لقضية تحرير المرأة. هدى شعراوي زعيمة النهضة النسوية ورائدة حركة تحرير المرأة والمدافعات عن حقوقها، ورئيسة الاتحاد النسوي في مصر، وهي ابنة محمد سلطان باشا رئيس أول مجلس نيابي في مصر في عهد الخديوي توفيق. ارتبطت انطلاقة ما يسمى بتحرير المرأة المصرية باسمها، إنها من كانت تدعى نور الهدى محمد سلطان قبل زواجها من ابن عمتها، والذي كان متزوجا أصلا ويكبرها ب40 سنة، وكانت حين زواجها ابنة 13 سنة، حيث اشترطت عليه تطليق زوجته للموافقة على زواجها منه. نعم، تحولت إلى هدى شعراوي ونسبت نفسها لعائلة زوجها على موضة تلك الأيام، واقتداء بالثقافة الغربية التي تبنتها حتى النخاع لتغير اسم عائلتها إلى شعراوي، إنها التي كانت حلقة الوصل بين الحركات النسوية العربية والغربية، ونقلت كل أفكار تحرير المرأة من مصر إلى بقية الدول العربية. إنها التي خرجت في عام 1919 مع نظيراتها من النسويات في مظاهرة ضد الإنجليز، وفجأة وبدون سابق إنذار تخلع حجابها أمام الناس وتدوس عليه بقدميها، وتخلع من كانت معها من النساء حجابهن ويلقين به أرضا ويشعلن النار فيه، ليتم بهذه المسرحية الهزلية تحرير المرأة. ويسمى الميدان الذي تم فيه حرق الحجاب ميدان التحرير. ولا أدري ما العلاقة بين خلع الحجاب والتظاهر ضد الإنجليز، وكأن الإنجليز هم من فرضوا الحجاب على المرأة. إنها التي اعتبرت أتاتورك قدوة لها وأفعاله المثل الأعلى، وقد قالت له في أحد المؤتمرات في اسطنبول عام 1935 كما جاء في مذكراتها: إذا كان الأتراك قد اعتبروك من جدارة أباهم وأسموك أتاتورك، فأنا أقول أن هذا لا يكفي، بل أنت بالنسبة لنا أتاشرق. سنكشف عن وجهها الآخر الذي يتناقض كليا مع شعاراتها التي تتغنى وتدعو إليها، وينسف كل المبادئ التي رفعت لواءها، والتي يتجنب النسويون والنسويات ذكرها، كما تجاهلت هي نفسها ذكرها في كتابها مذكرات هدى شعراوي. إنها الحكاية التي يتمنى النسويون والنسويات لو تبقى في الظل ولا تعرض أمام أحد، خاصة وأن بطلتها قائدة الحركة النسوية، وفصول هذه الحكاية ومجريات أحداثها تصادم وتناقض شعارات رنانة صدعوا رؤوسنا بها، كما صدعوا رؤوسنا بحقوق المرأة وتحرير المرأة، وهم في الحقيقة يهينونها ويتاجرون بقضيتها. ملخص الحكاية أن هدى شعراوي التي تبنت قضية حقوق المرأة وحرية المرأة وأمضت سنين عمرها في هذا المجال، ولكن عندما وضعت في أول اختبار لقناعاتها ومبادئها فشلت فشلا ذريعا، وكشفت عن وجهها الحقيقي الذي كانت تغطيه الرتوش. وهذه القناعات لم تكن سوى فقاعات سرعان ما تتلاشى. والامتحان الذي كشف عن وجهها الآخر أن ابنها الشاب المدلل محمد أحب مطربة في ذاك العصر تدعى فاطمة سري، وكانت مطلقة ولها ولدان، وتزوج منها زواجا عرفيا. وعندما وصل الأمر إلى راعية حقوق المرأة هدى شعراوي أقامت الدنيا ولم تقعدها، وجن جنونها وصارت: إذ كيف لابن الأكابر والزوات والحسب والنسب أن يرتبط بمطربة من عامة الشعب؟ لا، بل والمصيبة الكبرى أنها مطلقة ولها ولدان، وهي التي كانت تطالب بحقوق المطلقات. وعندما علمت أن جنينا سيخرج إلى الدنيا ويرتبط اسمه باسم عائلة الشعراوي ازداد جنونها لتحرض ابنها على الفور بتطليق هذه المرأة التي تسببت بإلحاق العار على هذه العائلة وعدم الاعتراف بالمولودة لاحقا، لأن مثل هذا الزواج لا يليق بابنة الحسب والنسب هدى شعراوي، لتصبح فخامة المرأة المتحررة والتي أسست 15 مؤسسة نسوية تنادي بحقوق المرأة ورعاية المرأة، وأنشأت مجلتين إحداهما بالعربية والأخرى بالفرنسية لهذا الغرض. أقول لتصبح فخامتها المرأة المتحجرة القاسية، بل الحماة الظالمة السيئة لزوجة ابنها ولحفيدتها، والتي أسمتها أمها ليلى. نعم، لقد سقط القناع عن وجهها في أول امتحان لها، تماما كما خلعت عنها حجابها يوم أشعلت النار فيه لتكشف عن وجهها الحقيقي، وجه تلك المرأة الأرستقراطية
التي لا يشرفها مثل هذا النسب، وقد أعدت كل عدة لمحاربة هذا الزواج. وبدأت الحرب تشتعل بين هدى شعراوي وزوجة ابنها من جهة، ومع الزوجة فاطمة سري وزوجها محمد شعراوي من جهة أخرى، والذي بدأ بدوره يتنكر لهذه الزوجة وابنتها لتستعمل راعية حقوق المرأة مع زوجة ابنها سياسة العصا والجزرة، سياسة الترهيب والترغيب، حيث استغلت نفوذها وعلاقاتها العامة، وأرسلت إلى زوجة ابنها أحد الرجال يهددونها بتلفيق قضية شرف، وأرسلت إليها مبلغا مغريا من المال مقابل طلاقها، إلا أن فاطمة وقفت متحدية رافضة كل هذه الإغراءات، متمسكة بحقوقها وحقوق ابنتها. وازداد اشتعال المعركة بين هدى شعراوي وزوجة ابنها فاطمة سري، خاصة بعد تنكر ابن الهانم لزوجته وتهربه منها، وبعد محاولات طويلة مع زوجها للاعتراف بها كزوجة وبطفلتها كوالد لها. وبعد أن دب اليأس في قلب فاطمة سري، أرسلت رسالة طويلة لزعيمة النهضة النسوية تطلب إنصافها ودعمها وإنصاف ابنتها ضاربة على الوتر الذي كانت تعزف عليه هدى هانم، وهو حقوق المرأة، وتذكرها بما كانت تنادي به وتدعو إليه، وإلا ستضطر إلى اللجوء إلى المحاكم. وقد جاء في مقدمة هذه الرسالة: سلام وبعد، إن اعتقادي بك وبعدلك ودفاعك عن حقوق المرأة يدفعني إلى التقدم إليك طالب الإنصاف، وبذلك تقدمين للعالم برهانا على صدق دفاعك عن المرأة. ولما وصلت الرسالة إلى قصر الهانم وقرأتها، سارت ثائرتها واعتبرتها تحديا وإعلان حرب لتدوس على مبادئها التي نادت بها، كما داست على حجابها وتسقط الشعارات التي كانت تتغنى بها، كما أسقطت حجابها لتخوض معركة عنيفة مع زوجة ابنها في المحاكم استمرت 3 سنوات، لتكون المفاجأة أن المحكمة حكمت لصالح فاطمة سري، وأن الطفلة ليلى هي ابنة محمد شعراوي نجل السيدة هدى شعراوي، لتكون هذه أول قضية إثبات نسب في مصر. إلا أن الهانم وابنها لم يلقيا سلاحهما ولم يستسلما، بل أراد معاقبة فاطمة بحرمانها من ابنتها، وذلك بإقامة دعوى ضم للطفلة بسبب عمل والدتها كمغنية، لأن هذا العمل كان يعتبر عيبا في تلك الأيام، لتحرم الأم من رؤية ابنتها حتى ماتت، ليسدل الستار على مسرح هذه الحكاية. وقد كتبت فاطمة مذكرات لها نشرت عام 1927، وقالت في نهايتها: لا يدهشني أكثر من أن هدى شعراوي تقف مكتوفة الذراعين أمام ابنها وهي ترى سيدة تطالب بحقها وحق ابنتها، في حين أنها تملأ الصحف المحلية والأجنبية ضجيجا بدفاعها عن حقوق المرأة. ومن المعروف أن السيدة هدى شعراوي أسست جمعية لرعاية الأطفال عام 1907، وفي عام 1908 نجحت في إقناع الجامعة المصرية بتخصيص قاعة للمحاضرات النسوية. وكان لنشاط زوجها علي الشعراوي السياسي الملحوظ في ثورة 1919 أثر كبير على نشاطها، فشاركت بقيادة مظاهرات السيدات عام 1919، وأسست لجنة الوفد المركزية للسيدات وقامت بالإشراف عليها. وفي عام 1921 وفي أثناء استقبال المصريين لسعد زغلول، دعت هدى شعراوي إلى رفع السن الأدنى للزواج للفتيات ليصبح 16 عاما، وكذلك للفتيان ليصبح 18 عاما، كما أيدت تعليم المرأة وعملها المهني والسياسي، وعملت ضد ظاهرة تعدد الزوجات، كما دعت إلى خلع غطاء الوجه وقامت هي بخلعه. حاربت ذلك من خلال دعوتها إلى تعليم المرأة وتثقيفها وإشهار أول اتحاد نسائي في مصر. أسست هدى الاتحاد النسائي المصري عام 1923، وشغلت منصب رئاسته حتى عام 1947، كما كانت عضوا مؤسسا في الاتحاد النسائي العربي، وصارت رئيسته في عام 1935. وفي نفس العام صارت نائبة لرئيسة لجنة اتحاد المرأة العالمي. حضرت عدة مؤتمرات دولية، منها مؤتمر روما عام 1923، ومؤتمر باريس عام 1926، ومؤتمر أمستردام عام 1927، ومؤتمر برلين عام 1927، ومؤتمر اسطنبول عام 1935. وكذلك دعمت إنشاء نشرة المرأة العربية الناطقة باسم الاتحاد النسائي العربي. وفي عام 1938 نظمت هدى شعراوي مؤتمر نسائي للدفاع عن فلسطين، كما دعت إلى تنظيم الجهود النسوية
من جمع للمواد والملابس والتطوع في التمريض والإسعاف. في 29 نوفمبر عام 1947 صدر قرار التقسيم في فلسطين من قبل الأمم المتحدة. أرسلت هدى شعراوي خطابا شديد اللهجة للاحتجاج إلى الأمم المتحدة. ولدت نور الهدى محمد سلطان الشعراوي الشهيرة بهدى شعراوي يوم 23 يونيو عام 1879، وتوفيت 12 ديسمبر عام 1947